الشخص شنو نقول؟ السلام عليكم. مبروك عليك ربع مليون دولار. اثنين اصدقائنا ربحوا وياي، لكن انا ما راح اربحهم قبل ما اخذ منهم انشوده. اريد منك انشوده. انشولة؟ اي، نشيد، مو انشوله. شنو انشوله؟ انت منشور. اضحك محمد، اضحك اضحك. اريد نشيد. مواطنين مواطنين الجهال. كفر كفر، هسه يقول ليش كفر؟ الجهال يا اصدقائي، صايرة معركة بحلقي. كان شلبت، ايش فيك؟ شلونك؟ اريد منك انشوده. شدين. اي، نشيد. السلام عليكم. شرف شرفي. هاي صرختك؟ ايه. شو اسمها؟ ميار. ميار، عاشت الاسامي. شو اسمك ميار؟ ما هي الفاكهة التي سطحها الخارجي؟ خل اكمل. شلون الرابع وياك؟ زين. جبت درجات حلوة؟ طيب. انت كم عندك اولاد؟ ما هو اكبر حيوان على وجه الكرة الارضية؟ حوت الأزرق. اريد اغنية، انت من وين؟ من أمريكا. اريد اغنية امريكية. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I never think I wasn't better alone. والله ونلتقي بالحلوين. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ جنة. يعني تفضل الان، يعني تفضل استاذ علاء وياي، انت تفضل، يعني تفضل، يعني هسه احنا شلونك؟ زينة. شنو اسمك؟ جنة. عاشت الاسامي والحلوة. وعليكم السلام. كافي ابداعك، الله الخاطر الله، لو الله عنده خاطر يمك. شاهزنان. شازنان وجنة والحلوين هنا. شو اسمك يا أمورة؟ شموسة. والبطل؟ هيموني. انت تتكلم قد. مهيمن. عاشت الأسامي. عندنا هنا صديقاتي هيك نفسها وقفت الأولى. شرفك مقتنع بروحك انت يعني بنفسك يجي وجهك، اخلاقك. دي بحيلك يضحك نهارك يا وطن ويليلك، جرحك جرحنا وانت ابونا الغالي، شو تريد اطلب منا ونسوي لك، ما تطلب اللي تريده كيفك. زين، اسألك اسئلة لحجرات. ما هو الحيوان الذي لا ينام؟ الحيوان لا ينام. أسد. لا، الأسد ينام عادي، حيوان ما ينام. حيوان ما ينام. كتكوت. زين، أسألك سؤال ثاني. يلا. ما هو الحيوان الذي يرى بواسطة أذنيه؟ بواسطة اذين، الاسد. انت ليش ما تخلينا نحل المشكلة بيني وبينك؟ ها؟ شنو مشكلتك؟ مشكلتك؟ لا. لا، شنو؟ شوفوا بعين الأسد. نغير السؤال. يقول: ما هو الحيوان الذي ليس له قلب؟ حيوان يصير مائي بحري ليس له قلب. اسد.